Bonjour à tous les étudiants de troisième année. Aujourd'hui, on va lire le page 163. Demander une autorisation, permettre, interdire. حنقرأ اليوم الصفحة 163 اللي تخص طلب الإذن. يسمح أو يمنع. permettre معناته يسمح، وinterdire يمنع. العنوان demander une autorisation، يطلب السماح. autorisation من autoriser، سنشوفها للأفعال والأسماء اللي مشتقة من هذه الأفعال بطلب الإذن لعمل شيء معين. أول مجموعة هنا من هذه الجمل خلونا نقرأها نشوف شلون نستخدم الأفعال اللي تخص الاستئذان. Est-ce que je pourrais camper؟ هنا أريدك تشوف لي هذا البوغي للإطلاع، بس تباوع عليه. هذا عندنا فعل هو الفيرب pouvoir، ناخذ صيغته القواعدية بالصف السادس. هاي الصيغة اسمها الكونديسيونال بريزون، تاخذوها بالصف السادس لطلب الإذن، للطلب بأدب، لطلب شيء معين بأدب، فنستخدم هذه الصيغة. هذا للإطلاع. vous m'autorisez à camper، هذا الفيرب autoriser يسمح. هل تسمح لي، مو هذا تعويض، هل تسمح لي بالتخييم à camper. vous me permettez de camper، الpermettez هو الpermettre، هذا مصرفة permettez، هل تسمح لي بأن أخيم. إذا شوف الpermettre نهايته هو مثل الverb mettre بالضبط، فتصريفه يصير مثل mettre وقبل أكو permettre يسمح. vous me donnez l'autorisation، هل تعطيني الإذن، أو la permission هم معناها الإذن، هذول مرادفات l'autorisation و la permission. de camper بأن أخيم. خلينا نشوف هذه هسه كلها طرق الطلب بأدب لشيء معين. هنا منطينا المثال هو التخييم. الإجابة بالموافقة. نشوف شنو ممكن، أن شلون واحد ممكن يجاوب بالموافقة. oui vous pouvez camper، نعم أنت تستطيع أن تخيم، هذا هو الفيرب pouvoir اللي قلت لكم عليه هنا. je vous autorise à camper، أنا أسمح لك بأن تخيم. je vous permets de camper، أسمح لك أن تخيم، أيضا نفس المعنى. je vous donne l'autorisation de camper، أعطيك الإذن أو أعطيك السماح بأن تخيم. هنا المجموعة هذه من الجمل تخص الرفض، شلون يرفض الطلب. non vous ne pouvez pas camper، أنت لا تستطيع أن تخيم. je ne vous autorise pas à camper، أنا لا أسمح لك بأن تخيم. هنا بدل ما مثبتة دين فيها، تشوف إنه بس إذا تنتبه تشوف هنا التعويض والفعل هو اللي يدخل بالنفي. شلون احنا متعودين انه لما نعوض الجملة نخلي التعويض قبل الفعل، ونحوط التعويض والفعل فعل الجملة بالنفي. مجرد بس دا اذكركم. je vous défends de camper، انا امنعك من ان تخيم. défendre سنشوف الفعل هذا. الفيرب défendre هذا اللي هو هنا عندنا معناته يمنع، انا امنعك ان تخيم. هنا انتبه لي على حروف الجر، مثلا البيرميتر شوف ياخذ دو، هنا اوتوريزي ياخذ ا، تشوف هنا الا والدو ويا البيرميتر والاوتوريزي. نكمل. جو ديفون دو كامبي، بعدها سيت انتردي، هذا ممنوع. سي ديفوندو ايضا هذا ممنوع. فهذه هي عندنا طرق الرفض. ديفونس دو كامبي يعني منع من التخييم. اوبيتال سيلونس يعني مستشفى، ابقى هادئا او ابقى صامتا. كامبينج انتردي، التخييم ممنوع. نو با توشي سيل فو بلي ميرسي، هاي الاس في بي يعني سيل فو بلي ميرسي شكرا. نو با توشي يعني لا تلمس، رجاء شكرا. الطرق كلها للطلب بأدب فد شيء معين. اتونسيون انتبه. اوتوريزي كلكن à faire quelque chose، الأوتوريزي يعني يسمح لشخص ما بأن يعمل شيء معين. شوف الآ مات الأوتوريزي يجينا وراء الحرف الجر الخاص به هو الآ. permettre à quelqu'un de faire quelque chose، هنا الpermettre مو مثل الأوتوريزي رأسا تيجي الشخص. مثلا j'autorise aux étudiants à مثلا prendre un repas، اسمح لهم بأن يتناولوا وجبة مثلا. permettre à quelqu'un de faire quelque chose، الآ مباشرة، والدو هي بعد الكلكن أو بعد الشخص اللي دا نسمح له بالشيء المعين. défendre à quelqu'un de faire quelque chose،
همينة الآ مباشرة بعد الفعل، والدو هي قبل الفعل اللي بالمصدر اللي يجينا أو بعد الشخص اللي دا نمنع من هذا الشيء المعين، واللي هنا permettre دا نسمح له بهذا الشيء المعين. مجموعة من الأفعال الأساسيات بها اللي أردك تنتبه عليها هي permettre، interdire، autoriser، اللي هو هذا الautoriser هي هذا الpermettre، وديفوندر. انتبه لهم، انتبه لتصريفهم ومعانيهم، وانتبه لحروف الجر فقط. هنا الحروف الجر انتبه عليها. هذا هو اللي يخص آخر شيء عندنا بهذا اللسن، اللي هو طريقة طلب الإذن. طلب الإذن بأدب، السماح والرفض أيضا بأدب. عندنا مجموعة من المفردات أبناء الطلاب أريدكم تنتبهون عليها، لأنه يطلبوها منكم بالوزارة. هي هاي اللي إجتي من الوزارة محددة أنه أنت لازم تحفظها، اللي هي هسه نشوفها بالصفحة اللي بعدها. هذه هي المفردات أبناء الطلاب، أرجو أنه تكتبوها. هذه المفردات مو من عندي، هذه المفردات لكل اللي يدرس اللغة الفرنسية بالصف الثالث لازم يحفظها. مجموعة عندنا من الأفعال وتحويلها للأسماء، وعندنا مجموعة من المعاكسات بسيطة وسهلة ومرت علينا خلال اللسان. ديباني، ان ديباناج يصلح، تصليح. بلوفوار، لا بلوي، بلوفوار يعني تمطر، اللي قلنا هذا الفعل يتصرف فقط مع إيل. لا بلوي المطر. prévoir معناتها يتنبأ، une prévision يعني تنبؤ. réparer يصلح، une réparation تصليح. autoriser اللي هسه أخذناه الفعل يسمح، و une autorisation سمح. permettre أيضا معناته يسمح، هما مرادفين دول الأفعال. une permission أيضا معناه سماح، فهنا عندنا أيضا مرادفة هذه الأسماء. شو فرواد للطقس أخذناها تذكرون، حار بارد. بو بل مؤنث بل نسويها دبلو ال او تشوفها. لد يعني جميل جميلة، هنا عندنا قبيح أو قبيحة إذا ضفنا لها او. فيت لونتمون، فيت يعني سريع، ولونتمون بطيء. فيد وبلان، فيد يعني فارغ، وبلان مليء. فيغ لو بلان أخذناها إذا تذكر بالمفردات أخذناها اللي هي تخص السيارة، أنه أخذناها لو ريزيفوار فيد، أنه الخزان السيارة فارغ. فيغ لو بلان هو عكسها. هذه لازم تحفظوها بورقة وقلم. إملاء المفردات هذه مهمة جدا ومطلوبة من عندكم. هذا هو درسنا لهذا اليوم، إن شاء الله يكون سهل وبسيط وتقدرون أنه تسيطرون عليه بسهولة. شكرا جزيلا، ونلتقي بالدروس القادمة إن شاء الله.